شكرا السيد الرئيس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. صحيح أنه المشكل الكبير في القطاع ديال التعليم وقطاعات أخرى في الإدارة وفي المؤسسات هو المشكل ديال الحكامة. أنا متفق، ولكن الحكومة دوزت دابا تقريبا 5 سنين. السيد رئيس الحكومة المحترم ما عطلناش الحصيلة. شنو داروا؟ السيد رئيس الحكومة ما عطلناش الحصيلة. شنو دارت الحكومة لإرصاء الحكامة في المؤسسات وبالأخص في التعليم؟ فأعتقد على أن الحكومة الحالية الشعار ديالها المركزي كان هو محاربة الفساد والاستبداد وإرصاء الحكامة. اليوم السيد رئيس الحكومة كيتشكى، كيقول ما عندناش الحكامة. اش دارت الحكومة؟ وهو هذا دورنا كبرلمان. واليوم في هذه الجلسة الدستورية دورنا كبرلمانيين مساءلة الحكومة على تدبيرها للسياسات العمومية على حصيلتها. اليوم مزيان سمعنا واحد الكلام، أنا استغربت وقلت سبحان مبدل الأحوال. ميثاق الوطني للتربية والتكوين من أعظم ما أنتج، ولكن ماشي هذا هو الكلام اللي كنا كنسمعوا هذه بعض السنوات قريبا. كان يقال ما لم يقله مالك في الخمر في هذا الميثاق. ما الذي تغير؟ ما الذي تغير باش نسمعوا خطاب آخر تبجيلي للميثاق الوطني للتربية والتكوين؟ سمعنا كلام نظري وتم عرض علينا هنا المبادئ. هي مبادئ اللي جا بها مشروع الرؤية الاستراتيجية 2015-2030. وغنرجع على كان خصو يتقال وتم استعراض هذه المبادئ أمام المغاربة قبل سنة ونصف، ماشي اليوم، باش يعرفوها المغاربة كاملين. ونقول علاش. مشروع الرؤية الاستراتيجية لمنظومة التربية والتكوين 2015-2030 المؤسسة على المبادئ ديال الجودة والمناصفة وتكافؤ الفرص والترقي الفردي والاجتماعي. هذا المشروع قدم أمام جلالة الملك يوم 20 ماي 2015. دازت اليوم عام ونص. هذه خارطة الطريق، متفقين كما جاء على لسان السيد رئيس الحكومة. خارطة الطريق داز موسم دراسي 2015-2016. شنو جزات الحكومة على خطى هذه الخارطة ديال الطريق؟ كانوا جوج الأمور ذات الأولوية حسب التوصية ديال الوثيقة. الأمر الأول هو القيام بتعبئة مجتمعية شاملة لينخرط الجميع، الأسر، التلاميذ، الفاعلين التربويين، المجتمع المدني، المؤسسات المنتخبة، القطاع الخاص، كل شيء خصو ينخرط ويتحمس وتكون تعبئة وطنية، لأن فعلا قضية وطنية كبرى باعتراف الجميع، على الأقل بالتصريح أن واقع العملي الحكومة ما كتعاملش بالجدية اللازمة مع القضية في حجم القضية ديال التربية والتكوين في بلادنا. وما غنحتاج
باش نستعرض الأهمية، شنو هي جوانب الأهمية في هذه القضية الكل يعلمها. اليوم كنهضروا على التدبير اشنو كنديروا على أرض الواقع. قلت على أن من التوصيات ديال الرؤية هو الشروع في هذه التعبئة الوطنية والمجتمعية الشاملة. شنو دارت الحكومة في هذا الشيء؟ أجزم القول ما دارت حتى حاجة، لأنه احنا عايشين في هذه البلاد ما عايشينش على الله وما شفناش هذه التعبئة. سبحان الله العظيم، مع تقديم المشروع أمام جلالة الملك 20 ماي، الموسم اللي جا من بعد تم تخفيض الميزانية ديال وزارة التربية الوطنية ب2 المليار ديال الدرهم. شنو معناتها؟ واش الحكومة دارت دراسة ولقات على أنه التكلفة ديال تطبيق الرؤية الاستراتيجية تكلفة منخفضة؟ لا أعتقد ذلك، ولكن ما الداعي لتخفيض الميزانية في هذه السنة الأولى من تطبيق أو من وضع البرامج ديال تنفيذ الرؤية الاستراتيجية؟ الأمر الثاني ذات أهمية وكان توصية من المجلس الأعلى للتربية والتكوين والبحث العلمي، هو قانون الإطار اللي تذكر عليه السيد رئيس الحكومة المحترم. أنا كنتساءل معكم، حنا فريق الأصالة والمعاصرة، لو كان جانا هذا قانون الإطار نغمضوا علينا ونسنيو ونتفقوا، معنى حتى مشكل، لأنه أصلا مشروع الرؤية كان عليه إجماع في المجلس الأعلى، والمجلس الأعلى فيه جميع الأطياف السياسية والنقابية والمجتمع المدني والأكاديميين والخبراء، كل شيء حاضر وكل شيء ساهم في إنتاج تلك الوثيقة اللي أصبحت الوثيقة ديال الجميع. وهذاك الإطار القانون له أولوية، ما يمكنناش نزيدوا خطوة لقدام بدون ما نوضعوا قانون إطار اللي غيشكل مرجع وأساس للتعاقد الوطني والمجتمعي ملزم للجميع، حكومة وبرلمانا وباقي المؤسسات وكل الفاعلين. عندنا مرجع الحكومة من 21 ماي 2015 ما كانش عندها الوقت باش يقول لنا السيد رئيس الحكومة المحترم اليوم راه جاهز، تبقات بعض الأسابيع في عمر الحكومة. واش ما كانش أو لا أن الحكومة كانت مشغولة بحاجة أخرى لا يهمها القطاع ديال التعليم؟ معنى هذا أنه ضاع من الزمن التربوي سنة. معناه اليوم ما غنهضروش على 2015 2030، نهضروا على 2016 ولا 2017 2031 ولا 2032. أما وإلا بقات هذه الحكومة انتظروا المجهول، ولن تكون هناك مدة زمنية. أنا قلت على أن الحكومة ما كتعاملش بالجدية اللازمة والمطلوبة التي تقتضيها قضية بحجم قضية التعليم، في الوقت اللي التصريحات ديال أعضاء الحكومة متضاربة متناقضة. كاين وزراء اللي كيقولوا يجب على الدولة رفع اليد على التعليم وعلى الصحة، هادشي تقال. كيف اليوم نصدق على أن الحكومة جادة باش تصرف من فلوس الشعب ماشي فلوسها على قضية اللي كتهم كل الأسر المغربية وكتهم اقتصادنا وشبابنا وقيامنا، القيم والمستقبل ديالنا والمستقبل ديال ولادنا؟ وهي عندها ديجا هذه الفكرة ديال أن عندها الفكرة ديال أنها الفلوس اللي كتخسر على التعليم فلوس كتضيع. وكنسألوا هاد الوزراء في هاد الحكومة اللي كيديروا هاد التصريحات واش فعلا حاضرة لديهم القناعة بقيمة منظومة التربية والتكوين لا اليوم ولا المستقبل، ولا هي أساسية
هذا إصلاح هذه المنظومة باش نلقاو بلاصتنا ضمن البلدان الصاعدة وضمن الشعوب اللي كتفتخر بنفسها في العالم. كنسائل الحكومة هاد الوزراء هل يتوفرون على هذه القناعة؟ فحين يأتي رئيس الحكومة تحت هذه القبة المحترمة ويقوم بتقريع وزيره في التربية الوطنية، وهذا يندرج ضمن الجدية في التعامل مع هذه القضية. أعتقد أنه هذا السلوك ما يمكن إلا يزيد يعمق الرأي السائد اليوم على أن الحكومة لا تولي الاهتمام اللازم لهذه القضية. ناهيكم عن الأنانية اللي كيتعاملوا بها بعض من الطبقة السياسية في الحكومة وخارج الحكومة. كيف بغيتوا ننجحوا التعبئة المجتمعية اللي كانت التوصية الأولى ديال الرؤية الاستراتيجية، ننجحوا هذه التعبئة المجتمعية وبعض الناس في الحكومة وخارج الحكومة ما كيقريوش ولادهم في المدرسة العمومية، كيقريوهم في البعثات الأجنبية، كيقريوهم في المدارس الخصوصية الباهظة الثمن، كيصيفطوهم يقراو في الخارج. معناه أن هاد المسؤولين وهاد الجزء من الطبقة السياسية ما عندوش الثقة في المدرسة العمومية. خاص تجاوز الأنانية وإعطاء الثقة للناس أن المدرسة العمومية كتوفر الجودة وغتوفر الجودة، ما كتوفرهاش الآن، غتوفرها، ولكن إذا كان الجدية اللازمة لدى الحكومة اللي غتكون مستقبلا. أما هذه مشات. باش نبداو كل طفل وكل طفلة في بلادنا يكون عندها مقعد في التعليم الأولي وغيستمر يقرأ في الابتدائي ويقرأ في الإعدادي، ولكن كما جاء في المبادئ ديال الرؤية بالجودة وتكافؤ الفرص والإنصاف. معناه ماشي الدراري الصغار الأطفال ديالنا شي يقرأ في لاكاب وفي الكراج وكيقريه مدرب ما عندوش البكالوريا، وواحد يقرأ في أقسام تتوفر فيها كل الشروط ديال المناخ تربوي جيد. شنو دارت الحكومة باش توفر لنا العدالة التربوية؟ فكما ما كاينش العدالة في توزيع الثروة بين المغاربة، ما كاينش هناك عدالة في توزيع الفرص في التربية الوطنية. ما يمكنش واحد الولد يقرأ التعليم الأولي أو العتيق في كراج وفي لاكاب ما فيهاش أدنى الشروط وننتظروا منه يكون منتوج ديال التربية الوطنية في المستوى ديال واحد آخر. اللي هذه مسؤولية الدولة ينبغي أن تتعامل على قدم المساواة ما بين جميع أبناء المغاربة. الأمر الثاني اللي لا بد الإشارة إليه ورجع لديك الحكامة، خاص إعادة النظر في الأمور. أنا متفق على أن ربما هناك مقاومة للإصلاح من طرف أو بعض الأطراف في الحكومة اللي عندهم مصلحة في الاستمرار المنظومة الحالية، لأنهم كيستنفعوا من الريع. باش نختصر القول ونقول الكباب الجدي على هذا الموضوع، مثلا مدير الأكاديمية أو مسؤول في الإقليم على التعليم كتعطيه يبني البناية ويبني الطفل، هذه البناية فيها الفلوس، الطفل بالنسبة له فيها الثمرة. شنو يدير هذا؟ كيبني البناية لأن كيحلم منها، كيسرق. مدير الأكاديمية خصو يكون فاعل تربوي. شكرا سيد الرئيس. ماشي تشرب. شكرا سيد الرئيس.